عظمائنا السبعة، أو نقدر نقول عيالنا السبعة، تربيتنا وخبز ايدينا. احنا وصلناهم هني ونفخناهم لين ما انبطوا ووصلوا هني. بس هم ما ابي احملكم كل الغلط، وهم لهم ايد كبيرة بهالغلط. يعني عندكم مثلا ناصر المظلوم لجأ للشارع عشان ينسمع صوته، وصوته يابه هني. جاسم الفاضي تليفونه اللي يابه هني. عاكف الميزان الرشاوي ترست جيبه وانسجن بسبتها. حبيب المناصب والمناصب حبيبته انسجن بأكثر من قضية فساد. أمل المنازل ادفنتها القروض. سامي المناهج، وشنو سويت حق هالمناهج؟ حامد الدينار مستعد يصافح ابليس علشان الدينار. يلا منك، يلا بلا قلة أدب، كل واحد قاعد يمد ايده علي، شو التعامل هذا؟ عيب، أنا ماني أي واحد هني. شكرا. بلا قلة أدب عاد، احترموني، مسجون ماكو مشكلة، ما في مشاكل، بس محامي، لي اسمي، عاكف الميزان، ماني أي واحد هني، أنا ماكو واحد يكلمني بالسجن، أكلم منو أنا؟ يا الله، أنا قايل لا تحطوني بسجن في ياهال، قايل. ايش تبي يا أخي؟ ذبحتني، ايش تبي؟ بعد راس. شنو؟ أول شيء يا متخلف، هذا اللي مسويه قرصان مو سجين، انزل تحت، تعال. تعال انزل. احاكيك افرها يمين؟ شنو اللي افرها يمين؟ افرها بعد يسار؟ شنو؟ اشوف القناة صافية عندك الحين؟ لا انت انزل. ايش تبي؟ ابيك بموضوع. يبا انا فوق ما اقدر انزل لك، انت تصعد. وانا شلون اصعد؟ تستعبط. تراني تسلق، استخدم مواهبك. مو فهد؟ بلشنا؟ لا انا قصدي تصعد بالدرجة. انزل. شلون يعني؟ انزل بكلمك. يبا ما اقدر انزل لك، شلون؟ شلون يعني؟ انا بعد ما اقدر اصعد. يبا انت شلون؟ لحظة خليني اطلق شعري. ايش رايك؟ مو كني مس قمر؟ الحمد لله اشكر. خلاص يبا الحين انزل لك، الحين لحظة دقيقة بس، دقيقة. شو تسوي؟ تاشر حق منو؟ حق هذا الخرطوم مال الطائرات. لا اله الا الله. ما شاء الله، يعني انت الحين لهذا المدرج وتاشر بتي الطيارة بينزلون المسافرين، ما عندنا كذي احنا. شلون يعني بالله؟ شلون اصعد طيارة اذا ما في خرطوم؟ ما في، ما عندنا احنا، كله باصات. باص؟ ايه. ها هم ديرتنا وهم نركب باص للطياره؟ بعد شو تسوي؟ هذه ديرتك، business first، راكب باص راكب باص. صدق عاد انا ما ابي كبدي لهذا اللي بالباص يوقف مسوي روحه قوي، ما يبي يمسك العمود. استغفر. اللي يمه يقول امسك العمود، يقول لك كنت انا اعرف اتصرف. خلي يحرك الباص، شاط. هو بصوب، جنطته بصوب. انا ما الومه، الوم التافه اللي ماسك عمودين وخاش مرته. ايش فيك؟ ترى باص مو مقصف. انا قصدي ما ابي اخطر للسايق يعني. شوف ما ابي اروح. شاب صاحبي يعرفك عز المعرفة، يعني لا تبين لي شنو. خلاص بروح مشي. زين روح مشي، يلا خلص. شلون الحين ما في خرطوم عشان انزل بالطيارة؟ ما في، قلنا لك باصات. روح شوف هناك الطيران الاوروبي، روح شوفهم ايش حالاتهم. الطيار الاوروبي اللي وده مو بس يحط لك خرطوم عشان تنزل من الطيارة، لو بيده نزلك عند باب الفندق. واللي عندنا من يدش الغلاف الجوي وده يحذفك ويكمل. صاج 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 والله. روح شوف هناك الدول الاوروبية ايش حالاتهم، تصعد الطيارة يمشي بين هالغيوم، تمر على المطبات الهوائية ولا كأنها موجودة. واللي عندنا فجاة طاح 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 طاح، تحس الكابتن بيسوي فيك دقه. صح. لا هذا الكابتن فاضي ما عنده شغل، يقول حق المساعد تبي نضحك؟ يدش غيمة. والله ترى ماكو والله رايح خرط بهالمطبات ومساكين الحريم وايات وادعيه وصلوات. انت متاكد هذه الرحلة سياحة ولا شنو بالضبط؟ انا رايح ازور لندن. okay فهمت. اي بس هذا كنا الرحلة المفروض يعني مو بطيارة، باص. احنا كنا ترانزيت، نزلناهم ومشينا. لا يعطيكم العافية. شنو كان لون اللبس؟ خلاص عاد لا تدقق بهالتفاصيل. okay كمل. روح شوف الطيران الاوروبي ايش حالاتهم هناك، تقعد بالطيارة تاخذ لك غفوه، تجيك هذه المضيفة الاوروبية ايش حالاتها، شقرة ريحتها ماي ورد. شنو ريحتها ماي ورد؟ لحظة انت قاعد تشككني جد والله. انتوا السفرة متى كانت؟ بصفر ولا متى سافرتوا؟ فبراير. لا عيل انا غلطان. المهم كمل. تجيلك تشوفك نايم منسدح، تطالعك بكل حنيه، عيونها خضر جميلة، تطالعك بادب، الودوده حتى تبوسك. اذا هي ما ودها تبوسك تو ودك تبوسها. المهم في ود. شلون يعني؟ يعني في شيء يعني احدى الطرفين. okay زين. واللي عندنا؟ عندنا تمشى بالطيارة بنفسها، مو عاجبها شيء، كنا طيارة ابوها. تشوفك نايم، انت قوم ما تبي تاكل؟ قوم انت مخترع، في عيش ولحم؟ ما في لحم خلص. زين اختي في عيش ودياي؟ ما في دياي، كلال الحمار اللي وراك. زين اختي شاكله، كل تبن ورد نام يلا. والله انت تخترع ترد ال cushion اللي وراك رفسك يكح ان انا قاعد ورا، تنزل طاولة تنام عليها كأنك قاعد تصلي. والله 7 ساعات تتشنج حوشك disc. صح. دخل المضيفات يا معود. الطيران لك المضيف عندنا ما شاء الله تبارك الرحمن مجسم، يقول لك تبي قهوة؟ تخاف تقول لا. ايش اقول؟ تبي قهوة؟ قلت له كيفك طال عمرك ليه تامر فيك؟ والله انا من الخوف اشرب الدله. والله شو تقول له هذا؟ اشربها هي ويا الطحال اللي فيها. اي طحال؟ مو الطحال قصدي هذا يا اثول، المكسرات اللي اخر شيء. مو مكسرات. حتى لما تشرب فنيان مو في اخر شيء فستق؟ لا هذا مو فستق؟ انت اثول. هذا اللي قاعد تقوله مزه ما له شغل. هذا مو هذا هيل يحطون هيل. وش دراني انا اشرب واكل وليف وحشدر. المهم يا اخوي بهيمة تفضحني ايش كنا نسوي؟ خلنا من هذيل الحين، روح شوف الطيران الاوروبي، ايش حالاتهم هناك، رحله 7 ساعات، تشغل الشاشة تبي تطالع الافلام 730 فيلم، توصل انت للحين قاعد تختار ما شفت ولا شيء. صح. كثرة الخيارات متعبة صح. والله عندنا تشغل الشاشة ما تشتغل، سوداء عليها بصمات كنا فيلم رعب. صح. والله تمل تطالع عينك تفتح حلجك ما تدري ايش تسوي. صح. لا هي الشاشة شغالة بس ما فيها فيلم، فيها مده الرحلة. وطالع مده الرحلة الله باقي 8 ساعات يا الله. زين مده الرحلة ثابتة ما تتغير ابشرك. والله يعني تنام تقوم للحين باقي 7 ساعات. باقي 7 تحس نفسك سكران مو مسافر ماشي الوضع. والله انا ما ادري ليش يا اخي الوقت ما يتغير فوق، الظاهر الكابتن افتر بالسماء ما ادري ايش يسوي. لا. الظاهر يلحق طيور يلعب. لا. يبغى يشيلوا منه اليد هذا ياهل. مو مال joystick عطوه ببجي اي شيء. لا غلطان مو شيء. والله يا معود لا شو اقول يا اخوي؟ ايش فيك؟ مقهور. انا اقول لك انا ادري ايش بتقول، انت تمدح الطيران الاوروبي، انت اذا فعلا تبي تمدح الطيران الاوروبي هد هذا كله، تعال شوف ال safety. شوف ال safety عاد، شوف ال safety. ايش في هذا؟ تعال شوف ال safety. حتى ال safety لحظة تكلمنا عن ال safety. ايش فيك انت ايش فيك؟ روح شوف ال safety، شفت ال safety؟ انت خاف فهمني غلط، شنو ال safety؟ safety. safety هذا عند ربعك safety. هذا safety الامان بالطيارة. هناك الطيران الاوروبي يا الله، تجي لك المضيف اشقر يكلمك بشكل حلو، يقدم لك المعلومة بشكل احلى، يعني حتى الخطر اللي بيعطيك اياه يعني بيحذرك فيه هذا يقدمه بشكل كوميدي. من كثر ما هو كوميدي ودك الحين تطيح الطيارة. ايش دعوه؟ بتشوف شو اللي ضحك بالموته. انت اثول. والله عندنا دش الطيارة بعضهم هذيلا كله كآبه وحزن ومو عاجبه شيء، يقول لك البس السديري كذي وحط الكمام اذا طاحت الطيارة هني يحسسك انك ميت. صح. صح، اول ما تركب الطيارة مخارج الطوارئ يمين يسار، وين بتموت، هني ولا هني؟ ليش تونا والله راكبين تشوف هذا المنيو مال الموت، مال الموت. لا لا. ما عليه من التوتر. المهم تشوف المنيو يقول لك اذا طحتوا مسكوا ايد بعض، انه يعني موته جماعية كلكم يا بعض. انا حزتها زين امسك نفسي. انا ما راح امسك نفسي من الضحك لين يدش الصيخ. يلا انزل يلا. والله يا معود، لا روح شوف طيران الاوروبي، لا اختمها وياك بهالطيران، حتى الاوروبيين اللي هبطوا ما تحس بالهبوط نهائيا. صح. عندنا فجاة شات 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 شات. مساكين الانجليز من الخرعه حتى هم صلوات. شنو هذا؟ حتى الانجليز صلوات؟ ايش عرفهم؟ ايش دراهم؟ عبالهم كلمة سرية. بس الانجليز حسبانهم كلمة سرية؟ ما يدرون، سمعوا امي تقول قالت. المهم اي الله يحفظه. اي والله. زين زين اسمعني، تبي. اترك عنك الحكي الحين. والله يا معود، لا طيرانات تخرع، لا الحمد لله. خرع. انت اذا كذي يا ابن الحلال فكنا، لا تسافر. شلون عمري ما سافرت؟ شنو هذا؟ عيل من وين جبت كل هالمعلومات؟ ضايف مضيفه سناب تنزل story، كلمتها خاص عطتني block. المهم اي طبيعي، انزل انزل، انا الحين بكلمك ابيك بموضوع. إيه شلون انزل لك يا حبيبي؟ انا مسجون، فهمني شلون انزل لك؟ اي صح، هذا شلون بيطلع من السجن؟ انا لقيت الباب مبطل وطلعت، انت شلون تطلع؟ ايش تراني؟ العب اقط يطلع لي ستتين اطلع من السجن. يا ربي يا ربي يا ربي، مو انحش الذيب. مو انحش الذيب؟ لا. زين شلون انزل لك يا اخوي؟ شلون؟ انزل انت، انت وين سجنك؟ هذا شنو هذا؟ ايش تراني حاطيني بهذا مربع وفوقي ليت كني مسجون بميكروويف. والله بعد لفتين استوي. يلا نازل. انزل يلا بسرعة. زين حاكيك قبل انزل لك، يقولون تحت عندكم برد صدق قيض؟ استغفر الله العظيم. انزل يا حبيبي الله لا، يهديك. عشان هذا احسب حسابي البس okay okay تعال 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 عشان البس vest. تعال، بتقولهم كلهم فوق، تعال تعال. زين تبي شيء من رحال وانا جاي؟ تفضل. تعال. السلام عليكم. يا الله ما احبك يا اخي، يا اخي ما احبك، ظل فوق احسن والله جد. ليش؟ ما ابلعك. ايش مسوي لك انا؟ شنو شو مسوي لي؟ سجن، سجن كله عظماء، كله ناس كباريه، ناس تخرع، شهادات كبيرة تمشي بالسجن. شنو؟ شهادات؟ اي. شهادات صجيه ولا شهادات مزوره؟ لا لا مو مزوره، صجيه شهادات. زين تكفى ما تمون على واحد يزور شهادات؟ ممكن ادبر لك، بس شنو نوع الشهادة اللي تبيها؟ بزور شهادة وفاه. ليش؟ عندي واحد ميت مشتاق له. اذلف اذلف. اشتاق له، ادعي له بدل تشتاق له. يلا عاد حاول. ما احبك. إيه ليش يا اخي؟ شو يا مسوي اخي لك انت أنا؟ انت شنو انت ايش دخلك بيننا انت؟ أنا؟ ايش دخلك بيننا؟ شنو بعد؟ انا مشهور. مشهور على نفسك حبيبي، سجن اقول لك عظماء، اللي محامي، اللي دكتور، انت شنو؟ bloggers، bloggers تافه بعد، مو bloggers، ايش تبي انت؟ ايش قدمت انت؟ انا ايش قدمت؟ إيه؟ يا حبيبي انا قدمت وايد اشياء حق الناس. قدمت. قدمت وايد اشياء حق الناس. قدمت. قدمت وايد اشياء حق الناس. ايش قدمت؟ قدمت وايد اشياء حق الناس. ايش قدمت؟ قدمت وايد اشياء حق الناس. ايش قدمت؟ ادري انك انت قدمت، شنو قدمت؟ تبي تعرف ايش قدمت؟ إيه؟ اسحب الشاشة اللي فوق. شوف. ما تبي تسحب الشاشة؟ لا. عيل جربوا ازار. يا ربي حر، خليني اشغل التكييف. لا. يا ربي فيصل ما ادري كيف. تعال. اشوف ما حد شاف. منو ما شاف؟ تعال. تفضل. تعال يا اخي ما احبك انا. جد. خلاص عاد لا تقعد تعطي معاي، تفهم ولا لا؟ انت اللي ضحكت انا شاف. خلص يلا لا تضحك جامل. okay تفضل. okay اسمعني. تفضل. انت يا اخي ما احبك يا اخي. إيه ليش؟ إيه يعني غبي، انسان غبي. اول يوم سجلنا فيه إيه؟ جيت لي على اساس انت فاهم اللعبة وانا ترى بوقف معاك باللي اقدر عليه، يلا يا ابن الحلال طلعنا من السجن، عندي الموضوع. نطرتك 3 سنوات تطلعنا من السجن، اخرتها قاعد تحفر بقفشه، اثول انت. ايش دراك يمكن تقدر تطلع من السجن؟ شلون اطلع من السجن؟ حسبك انا ما سويتها من قبل؟ سويتها؟ ايه حفرت وطلعت. وانحشت؟ ما قدرت انحاش. ليش؟ برا كلها تحويلات، يسار يسار رديت السجن. شايف شوارعنا احنا؟ انت غبي، كان شغلت Google Map. Google Map استخف، طلع من التطبيقات، شو المسخره اللي صايرة بالديره؟ قال وين اروح؟ انا مو عارف اشتغل صراحة. اي والله مسكين. اقسم بالله. قال شنو هذا؟ استعبط يقول لي يمين اروح مسكر المقاول. والله مسكين Google Map برنامج مهم خلوه تافه. تافه. بتطلع بتروح مشوار يقول لك روح شيده، تروح شيده، خذ يسار تلف يسار، خذ يمين تشوف يمين ما في لفه، والله كان هناك لفه، والله كان هناك لفه. صح؟ استخف صار. والله تعقد. صار رسوم متحركة Google Map. Google Map شركة عالمية، شركة تشتغل فوق بالاقمار الصناعية، كلهم اجتمعوا هدوا كل الدول، شنو صاير تحت في الكويت؟ كيف منو من مشرف لصباح السالم 5 دقائق، ساعة الا ربع، بكيف ام منو يستعبط تحت؟ والله مسكين Google Map برنامج مهم صار برنامج تافه. اي والله. انا بغيت استخدمه ما اطلع فيه مشاوير. العب فيه Snake. ما تلعب. افتار لين اطول. ما تلعب. ها انت طويل من البرنامج. ما تلام والله ما تلام. والله تحويلات كل مكان، انا ما ادري شلون يسوون التحويلات هذيلا. هذول شو اسمه وزارة الاشغال. إيه. والله يقعد لك هذا مقاول قاعد ما عنده شغل، يقول حق صاحبه تبي تضحك باكر الصبح؟ سوي لفه ويمشي. واحنا ناكل تبن الصبح. خليك من هذا يسوي جسرين فوق بعض، شو الحكمة؟ يعني اسوق حق صاحبي ترى الجسر اللي فوقك حرى الجسر اللي فوق من يوصل قبل. لا يا معود يسوون لنا يهال فوق هالجسور. والله تبهذلنا. خليك من الجسرين فوق بعض. دوار الشرطة تعرفه؟ إيه. في جسر هناك في امك خير صعده بالغلط. تنزل على الحدود. كله سيده ساعتين كله سيده. غصبا عليك تكمل يمين صبه يسار يصبه الا تكمل. كنا مزوجينك غصب ولا تروح. يا تكمل يا تموت غصبا عليك تروح. تسوق ساعتين حوشك انفصام بالشخصية، تاخذ حبوب ارق، ما يصير فيك. تتهلوس، تتحاكي الكشن. ادري بس يمكن يعني نسيت شيء بترد تاخذه. غصبا عليك تكمل او ترد بعد 3 ايام تاخذه وترجع مرة ثانية. معقولة؟ ايه معقولة. انا اشوفك محترق، انت صاير معاك الموضوع. صارت معاي، جيت بروح محل طفت اللفة بالغلط صعدت الجسر، مشيت شفته كملت برجع مو قادر. اي زين وش سويت؟ صفدت ونطيت، شو اسوي بعد؟ سيارتك خليتها تولي شرط غيرها شردني. صدق Google Map شلون؟ سيارة فوق؟ تولي ادفع 7000 ولا ارد الجسر. ايش دعوة Google Map؟ اي Google Map يا عمي انتهى Google Map صار كرج. ترى صدق والله ما تلم، انا ادري والله Google Map. والله قاعد يا معود، تتوسخر، قاعد كل تتوسخر. مكان تحويلات. انا الحين بغيت اطلع مشوار ما قلت امشي على Google Map، قمت امشي على النجوم. شنو هذا؟ بعير انت. كل مكان تحويلات، كل مكان تحويلات. لا تبهذلنا والله. على فكرة ترى انا داش السجن هني مو تهمه، عيل. داش تحويله بالغلط. اما مشيت ولا سجن سور وسكوا الباب. سلمت امري قلت اكيد قضاء. قضاء وقدر صح؟ اي لا يا معود. معود تمسخرني يا اخي. لا Google Map ورب الكعبة مو عارف يشتغل، تحط Google Map تبي تطلع من البيت يردك البيت، امك هذا مو Google Map. والله خلوه برنامج تافه يا معود، انا ما ادري ليش يتسببون هذيلا بعضهم. ما ادري هذول الاشغال وزارة الاشغال. إيه، سووا مو الكل مو الكل. اي اكيد اللي كان قاعد يسوونه خيره. اكيد في حكمه. يا ابن الحلال ما له خلق قضايا جد. إيه، فعلا. لا مو الكل مو الكل مو الكل. إيه، مو الكل. اي البعض بالنهاية في ناس يعطيهم العافية والبعض إيه، بعضهم. مو كلهم. إيه. كم واحد. إيه. واحد. اي هو واحد فعلا. تو دقوا عليه توفى يقولون. لا زين ما في قضايا. شوف. ما احبك. إيه ليش ما تحبني؟ يا اخي اكرهك لان يا انت من الله. تشوفني تجيب لي المصايب، ما تخلي الواحد يفكر. تفضل. كل من تشوفني بنطلع من السجن، من تطلع انا ايش دراني متى نطلع من السجن؟ إيه بطلع من هالسجن يا اخي مسجون انا، شلون ما اطلع؟ تقدر تطلع من السجن. شلون ما اقدر اطلع شلون؟ السجن هذا اللي مسوينه نفس Prison Break، شفت Prison Break؟ اي شفته. مسوينه هني بالسجن ما يصير تطلع. والحل؟ الحل خلاص تاكل تبن تنطر بعد 5 سنين تطلع. okay خلاص ما احنا طالع من السجن. تفضل. تعال انا الحين ابيك بموضوع ثاني غير عن السجن. شنو؟ ابيك بسالفة بس لا تطلع برا. شلون تطلع برا؟ احنا مو قادرين نطلع برا، السالفة بتطلع برا شلون؟ يا اخي حدث السجين بما يسجن. العاقل إيش فيك؟ خلاص لا تجنني يا اخوي. ادري ما عليه، اسمعني اهم شيء الكلام اللي بقول لك اياه لا يسمع لا اللي وراك ولا اللي وراي، لا يحسون فيه. منو اللي وراك واللي وراي؟ انت تتخيل ولا شنو؟ يا بعد عمري خليك طبيعي ولا تحرك ايدك وايد، الكاميرا اللي فوقك والكاميرا اللي اي فوقك. كاميرا؟ اي كاميرا؟ الكاميرا اللي فوق واللي اي فوق. كاميرا؟ هذه الكاميرات؟ لا يا غبي فضحتني، خليك طبيعي خليك طبيعي، ايش فيك قاعد تضحك over؟ خليك طبيعي، لا تعصب على الكاميرا مو سويت لك شيء. خليك طبيعي خليك طبيعي، خلاص شو أسوي؟ خلاص يبقى انا غبي، خلاص كأنك شفتها وما شفتها، كأنك شفتها يا الله يا الله. خلاص ما شفتها، خلاص يبقى ما قلت لك انا تفاجئ فيها يوم جديد يوم جديد. اتفاجئ؟ اي تفاجئ. تعال يا غبي تعال، خليك طبيعي خليك عشان طبيعي. لا يشكون لا يشكون. خليك طبيعي هادي. حاجيك احنا ما قاعد يصورون كل شيء. إيه. سوي روحك سلم، سوي روحك سلم. okay ايش حقه؟ عبالهم كاميرا علقه يصعدون يصلحونها، سوي روحك يا سلم. غبي يا غبي خليك طبيعي خليك طبيعي. آخ، آخ، حاجي، آخ. شيك. عيني اليسار قاعد تحكني، عيني اليسار قاعد لا تحكني. ترفع ايدك، اوعى ترفع ايدك، اوعى ترفع ايدك، اوعى ترفع. ايش قاعد تسوي؟ ايش قاعد تسوي؟ قاعد احكي عين اليسار بعين اليمين. okay. خليك طبيعي، خليك طبيعي، المكان محاصر، الكاميرات محاصريننا، المكان محاصر، انت حصران، إي وايد. المكان محاصر، المكان محاصر، خليك طبيعي. اوه اوه الليزر عليك، zoom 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 zoom. zoom وين؟ اي صوب الليزر؟ الليزر على خدك صوب اللحية. صوب اللحية؟ إيه. تكفى خلي شيل فوق، خلي بس تحت. انت غبي، خليك طبيعي، خلاص خلاص. ها. اهدى اهدى. تفضل. اهدى. okay. خليك طبيعي، حلو. خليك حلو، طبيعي. حلو. حاكي، خلينا نسوي نفس اللاعبين، نفس نفس اللاعبين. اللاعبين عشان لا يقرون الشفايف. إيه، ها؟ إيه، إيه. اي تفضل. لا لا، هذه اول يوم عرس، اللي قاعد تسوي غلط غلط غلط، لا تيبب حبيبي انت. تفضل. اسمع، مو صح انت bloggers كبير؟ صحيح. يقول لك ال bloggers ما يعيش بدون تليفون. صحيح. انا ريال محامي، عندي مليون قضية، احتاج تليفون ضروري الحين تدبر لي. حاضر، عندي لك تليفون راح تاكل اصابعك وراه. شد دعاية الخايس هذا. بس في مشكلة بسيطة. ما عليه، شنو هي؟ ما يدق وما في شاشة وما في خط وشريحته مكسورة. تعال، والله ما تستحي على وجهك، تصدق؟ والله شلون الحين؟ انا محتاج تليفون، بتصل بتكلم مع الناس. مظلوم يا ناس، يا عالم، مظلوم، حرام انا بالسجن، ليش؟ ليش انا بالسجن ليش؟ اي والله هذا هو السجن. شنو والله إيه هذا عدل؟ اي هذه جوات السجن. شنو جوات السجن؟ اخ ظلم، 5 سنوات. لحظة لحظة. بعيش 5 سنوات هني مع الحرامي واللص والبواق. ايه كلهم واحد، كلهم واحد، كلهم واحد. بس كلهم. المسروقات تختلف. لا لا، مو بكيفك، اهدى اهدى، مسجون جديد انت؟ اي نعم. okay، اهدى اهدى اهدى، اعرف شعورك، انت تحس بحرقه. مو حس. تحس بنار داخل. اي نار. ما عليه ما ابي عليه. حليب ازرق. لا لا. آه. لا لا، مو انت نار حرقه القهر. قهر، إيه، القهر. صح. القهر القهر. انت مسجون جديد؟ إيه، نعم. شلون مسجون جديد؟ ليش جوتيك غير عن جوتي؟ للحين ما انحكمت. okay. اه 5 سنوات. okay، اهدى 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 اهدى، ممكن تهدى؟ عاد يقول السجن يقولون يوم 24 ساعة، صيد. طبيعي هذا، طبيعي هذا. كاميرات حق الفضايح، كاميرات. لا لا لا. ها. بالجمعيه في كاميرات، بالسجن ما في كاميرات؟ ليش خايف من شنو؟ انت يصورونك شنو؟ من زين جسمك ولا من زين شكلك؟ معود 5 سنوات شلون؟ اهدى اهدى اهدى، انا بساعدك، ممكن تطخ شوية. السجن شلون يعني ما في عروض بالسجن؟ عروض شنو؟ عروض شنو؟ يعني مسجون يطلع براءة ثاني free. لا لا، اهدى اهدى، انت متوتر متوتر. اي متوتر. ادري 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 ادري، ما عليه، اهدى، طول بالك، تنفس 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 صعداء، تعرف إيه. تنفس صعداء؟ لا. ها شو تعرف؟ شو تنفس؟ شو اعرف؟ لا لا، مو دايخ اقول السجن. اهدى، انا بساعدك. ايه. انت مسجون جديد صح؟ إيه، نعم. تحس نفسك مظلوم؟ مو احس، متاكد. شنو احس؟ ممكن تهدى؟ ممكن تهدى؟ ما عليه. عشان انا اساعدك. صح. لان اذا انت كذي ما راح تخليني اركز معك، ما عليه، اذا انت تحس نفسك مظلوم. إيه. ما ليش رحت حق الدعاوي؟ رحت. ايش قالوا لك؟ قال روح الله يوفقك ويرزقك لا. ان شاء الله. لا لا، قسم الدعاوي مو مجموعة امهات متابعين ورا، قسم الدعاوي، رحت هناك طلبت اشكال؟ من له خلق يطلب وياكل؟ ماكو. يا ابن حلال 5 سنوات. ادري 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 ادري، 5 سنوات، ادري يا ابن الحلال، ممكن اهدى والله يننت. خلاص. زين اهدى اهدى اهدى. إيه. انت مسجون الحين. إيه. خلاص، لازم اول شيء من تنسجن لازم تسلم امرك للموضوع. صح. خلاص، انت مسجون كم سنة احكم عليك؟ 5 سنوات. اليوم اي يوم؟ اليوم الجمعة اليوم. اليوم الجمعة، تطلع تدري متى؟ الجمعة بعد 5 سنوات. اوه لا تذكرني، تكفى لا تذكرني. اي انت لازم تعرف انك تطلع 5 سنوات. 5 سنوات، ما عليه، اهدى. شنو هذول محلات؟ لا لا. تكفى الراس هذا كم اجارة؟ يا حبيبي اهدى اهدى. إيه. اهدى يا بعد عمري. ما اهدى. عليه، ما عليه. انا مو بساعدك اذا كذي، ما راح اقدر اساعدك. صح. انا اول شيء عشان انت إيه. انت بتباكي، انت باكي وايد. بكيتي. لا لا تبكي، لا تبكي، لا. خلاص خلاص شوف. بالمباحث والمحكمة والتحقيق. كل مكان بكيت. استئناف والسيارة هني. بكيت. طبعا مظلوم. بكيت على القضية. مظلومي. مظلوم، ما علينا ما علينا، اسمعني حبيبي بعد إيه. عمري، اول شيء ابتسم ابتسم ولا تبتسم. إيه. لا تضحك، ما بك تضحك. إيه. اول ابتسامة، اول ابتسامة. ما تعرف اول ابتسامة؟ اعرفه ابتسامة. وين ابتسامة؟ صوب شوبيز. لا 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 لا، مو كذي، لا انت دازينك تقزرها والله. ليش؟ لا لا لا، مو طبيعي، لا لا لا، ماكو مسجون يقط كذي، لا لا لا. متوتر. لا لا، متوتر شي تقط؟ لا لا، مجزوز منو؟ في احد كلمك قال لك روح له ولا شنو؟ مسجون خمس لا لا. سنوات. شنو طاق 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 قاعد تقط؟ ايش فيك انت؟ اهدى، اول ابتسامة عند شوبيز، شوبيز اصلا مسكر، انت ايش فيك؟ تعال حبيبي، بعد إيه، عمري. إيه. انا مو بساعدك. إيه، نعم. اول شيء انت عندك محامي؟ عندي محامي. زين ليش ما ساعدك؟ تدري محامي لو حاضر بس 5 دقائق مقدم الاوراق اطلع على طول. زين ايش صار؟ محامي صاحبي. Okay. ايه طال عمرك ما حضر كان سكن القاضي 5 سنوات وانا جاي هني ولا يدق على المحامي. ايش رايك بالدقه؟ المحامي مسوي فيك دقه؟ ايه نعم. ليش شو مسوي فيه انت مسوي فيك دقه؟ قبل فترة حطيت له معبوج في الاكل. انا انا اوريك. العلاقة الخايسة بين الربع. اطلع ان شاء الله واردها له. والله بتخشه 5 سنين؟ ايه ايه. بتسوي فيه دقه بعد 5 سنين؟ شو اسوي؟ ما عليه ما عليه ما عليه إيه. ما عليه، شوف شوف شوف، اهدى واركد لان إيه. انت اللي قاعد تاذيني معاك والله. ما عليه، انت شنو تشتغل انت؟ انا ريال مدرس. لا لا تستحفظ، امانه عليك. اي والله. اثبت لي انك مدرس. تبي عندك من 1 ل10؟ لا لا. والله مدرس. انت ايش فيك؟ والله ما ادري، مو هذا قصدي. اثبت لي يعني، حسبالي معاك بطاقة ولا شيء. والله مدرس. اي والله. انا اقول وين شايفك يا اخي؟ إيه. انت مو فترة من الفترات انتشر لك فيديو هذا اللي تمشي بالاختبار إيه. ودزك الطالب طحت over. إيه. يا معود تكفى، سؤال حير إيه. الشعب. إيه. الدزه وايد خفيفة، ليش طحتك مبالغ فيها؟ ابي فاول. لاعبين ب 100 مليون يكذب ويطيح يبي فاول، انا الرخيص ما اسوي كذي. مشكور، اول مرة تقول كلمة الحق. ايه الواحد يقص الحق من نفسه. مشكور. ايه. حبيبي. نعم. تهدى ولا بمد ايدي؟ لا تمد ايدك. ايه امد ايدي؟ والله لو تمد ايدك عادي، احنا بسجن ترى. صح. نضيع وقت. حبيبي انا بساعدك. ما عليك. مدزوز ولا مو مدزوز؟ مسجون. مسجون مو مدزوز. إيه. ما عليه، انت مدرس. مدرس. مدرس سجنينك؟ إيه نعم. امانه عليك يا اخي. أيوه. شلون كذي؟ شو اللي قاعد يصير بالديره؟ مدرس، انت قدوة، انت يسوي لك تمثال، انت ريال يقول لك قف للمعلم ووفيه. تتبيله. شنو تتبيله؟ شنو تتبيله؟ معلم، انت خاف مطعم المعلم، انت شنو انت؟ ايوه معلم ان شاء الله طلعت وداومت ادزك location. لا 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 لا، ما ابي location. انت تعال تعال، والله اقسم بالله يضحكون إيه. عليك المساجين الصغار. إيه. إيه. قف للمعلم مرة ثانية، نرد نعيدها. إيه. ركز. ما عليه اهدى. السجن ادي السجن السجن السجن، انت شنو كلبتشينك ولا شنو؟ لا، لا. ليش عطيت خرعت حسبالي مجرم خطير حسبالي. اسمعني. لانه مدرس متعود كذي راقب. اختبارات. Okay. بس يلا. ابن الذين المشكلة انه ما يضحك. شنو؟ لا تسوي ان الوضع طبيعي ان كلنا ميانين انت الصاحي. لا لا مو بكيفك. لا طالعني. يا ربي يا ربي، بعدين يقول ليش تضحك؟ يلا okay زين، تعال تعال. إيه. نرد حق الموضوع. إيه. جد، عطني وجه الجد. متعاون. Okay ما عليه، مدرس. مدرس. مدرس، قف للمعلم اخر مرة ارد اعيدها وبيك تركز. قف للمعلم ووفيه. ارجيله. لا مسخرة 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 مسخرة. انا دارسها بالقاهرة كذي. لا لا مو القهوة. شيء بالقهوة. لا ولا مرة تصوب القهوة. ما علينا ما علينا. إيه. مو موضوعنا. إيه. انا وقف معاك لانك فعلا انت مبين عليك مدرس، انت على باب الله انت، انا ما راح اخليك بروحك، بس قبل لا اوقف معاك انت حتى ما سالت انت منو. مو ضروري بس منو؟ صدق سامحني ترى داش عليك ايدي فاضية كذي. لا لا مو زواره، ما ابي شيء، انا بعرفك انا منو. ايه تفضل. ما عليك، انا اخوك طال عمرك، محامي كبير لاسمي لوضعي، انا اسمي عاكف الميزان. عاكف الميزان. إيه. اهلا وسهلا، انا ما اعرف شخصيا، اعرف عمك. من اي واحد؟ ميزان اسد. دائما غير عنده سفايف وشيء صراحة. غير عنده سفايف. اخ لا تذكرني تكفى، لا تذكرني بموضوع السفايف. ليش؟ قبل لا ادش السجن باسبوع غير سفايف 50 دينار، يعني شوف سجن وخسائر من هنا. طقتين بالراس يعوروني يا اخي. دعوه؟ شو مغير انت؟ 50 دينار تقارنها ب5 سنين سجن؟ ما علينا ما علينا، انا بوقف معاك، بس قبل اوقف معاك لازم تسلمني نفسك، لازم تسمع كلامي. شوف بالسجن هني عشان يحترمونك، ما يحترمونك عشان انت مدرس، عشان انت طبيب، لا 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 لا، هني اذا بيحترمونك فعلا يحترمونك على جريمتك، على جريمتك اللي انت مسويها. يعني مدرس ريال محترم لازم حرامي؟ ايه نعم، لازم حرامي مسوي جريمة، جريمة صدق تهز البلد. الحين انا وياك لازم نفكر ونطلع جريمة تهز. شنو عندك جريمة ممكن نالفها؟ مجاهره بالافطار. هذه جريمة سايق هذه. صارت حق السايق؟ لا لا مو صارت. تركز معاي شوية. معاك. تركز معاي لان انت متوتر. صح. جريمة، لما اقول لك جريمة انا اقصد جريمة. شفت القتل؟ إيه. القتل شفته؟ إيه. وين شفته؟ القتل درجه اولى. حلو. هذا القتل، شفت القتل؟ إيه. ابي شيء، انا الحين اعرف شلون اعاملك. إيه. هذا القتل؟ إيه. ابي شيء اطول. اطول من القتل؟ اطول من القتل. عبد الناصر درويش. لا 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 لا، عيب والله. تتوقع القاضي ما حاكمك ضحك وسجنك؟ والله العظيم. مو ما علينا، الف. إيه. اي جريمة تالف. خلاص. الشيء الثاني والمهم بالسجن هني عشان يخافون منك ويحترمونك لازم تكون مجرم حقيقي، والمجرم الحقيقي مجسم، لازم يكون مجسم. بالسجن هني لازم تجسم، الناس يخافون المجسمين. ليش بالسجن في بطوله شيء؟ لا لا. ليش اجسم؟ انا برا ما جسمت. لا لا، يعني تحسسني برا متوفر لك، يعني انت الحين حاصل لك تجسم برا، هم برا ما راح تجسم. إيه. بس بالسجن هني إيه. لازم جسم. شوف إيه. هذول اللي ببلاتينيوم واكسجين، هذول اللي برا، هذول ترى مو مشتركين بالنادي. يحسون بالمواقف. اي مواقف، جسم بيتهاوش، بس بيتهاوش، عنده هرمون زايد بيتهاوش. إيه. ابيك انت فاهمني ولا قاعد؟ لا فاهم فاهم. تعرف مجسم؟ ايه اعرف. عطني واحد برا مجسم، منو؟ يعني شنو عالمي؟ اي عالم مثلا. عبد الله بهمن. لا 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 لا، انا اقصد لك واحد مجسم بهوليوود. هوليوود. حسين المهدي. انت ايش فيك انت؟ بقول لك هوليوود تروح رميثيه، خبل انت؟ مجسم جد. إيه. خليني امثل لك يمكن مو فاهمني. المجسم اللي يمشي معاه بروتين، بروتين تعرف بروتين؟ الكلب الصغير. أوه، يا صبر الارض، بتاذيني بطقك ريال عود انت. مجسم مجسم. ايه خلاص. اكيد فاهمني؟ إيه، فاهم، okay. فاهم. سوي مجسم، خل نشوف. كذي. شنو هذا؟ اول يوم كذي، ان شاء الله باكر كذي. 5 سنوات يعني ما بنروح عن بعض. ما له. اهم شيء تسوي شنو؟ اجسم. اي مجرم قدامك شو تسوي له؟ اسوي نفسي مجسم. حلو، تسوي نفسك مجسم. جميل. إيه. جميل. الشيء الثالث واللي امانه انا منحرج يعني اصارحك فيه. لا لا تستحنا بسجن. صح كلامك. شعرك شوف لي حل فيه، لا هو راضي يكتمل ولا راضي يخلص، شو نسوي له؟ اشيل شعري. اي شيء بوجهك تحس اذا شلته يخليك مجرم شيله. عين اليمين. لا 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 لا. مو بحاجتها صدقني. لا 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 لا. تكفى. لا لا لا. تكفى عذتني. يا ابن الحلال. بخليها الموسم هذا علشان. لا لا، وين تشيلها توديها؟ لا اشيلها طفيها قطها بالامانات، شبي فيها؟ عين عين. اطقطق بواحدة، شبي اشوف زنزانة وانت والعدس. انت فهمتني غلط. إيه. مو تشيل عينك. ها يعني الوجه شراني، وجه مجرم، وجه طيب. إيه، دائما إيه. المجرم طقه هني طقه هني. صح. وجه مجرم. لحظة، هذا غبي لازم اختبره، لازم اختبره بسرعة. سوي مجرم. شنو هذا؟ هذا شنو هذا؟ ايش رايك فيه؟ مو حلو. شغل بيت والله. يعني لو بلغني قبل يومين ضبط لك وجه مجرم. الحين اذا تبي ورق عنب لازم تطلب قبل شكو يومين. شكو ورق العنب. مثال. لا تاذيني. صح. لا تاذيني، بساعدك انا، لا تخليني خلاص. اخليك وامشي. لا لا. ما عليه، ركز. إيه. ركز، ضحكنا، اعطني وجه الجد. ايوه، انا الحين إيه. وجه المجرم هذا بخليه عليك. إيه. خلصنا من والجسم والجريمه. والجسم والجريمه. شيء رابع، شنو شيء رابع؟ شنو يبي لك؟ شنو ناقصك؟ شوف شوف هذا الكرش مو عاجبني انا، مو عاجبني. هذا شنو هذا؟ ترى هذا مو قولون ولا اكل ولا شيء. ها؟ هاي اختبارات ومعلومات واصرار، هذا كله اسرار. اسرار بالكرش؟ إيه. علب ال memory شنو في؟ ليش بالكرش اسرار؟ ما علينا، انا ليش قلت لك كذي؟ لان style ك ما يخرع، ابيك تلبس يعني غير لبسك، البس حفر، خايس عليك الحفر. اي حفر الله يرحم والديك، انا دشداشه خايسة علي. الدشاديشه استرت علينا يا معود. ادري ادري ادري، تعال تعال تعال، اسمعني، البس حفر على بنا ان انت مجرم قديم مو إيه، راد على مو حد، راد. ابيك تلبس حفر وتمشي بالسجن، بس شنو ندعم الحفر بشنو؟ ايوه تاتو. مو تحط لي تاتو مال العلج طراق على وجهك، تاتو صدق ابي. تاتو. تاتو تاتو، بس شنو التاتو؟ ما ابي صوره، ابي كلام. نبي انا وياك الحين نطلع كلام يخرع، اذا شاف المسجون ينحاش، شنو عندك كلام يخرع تكتبه؟ يما احبك. ولا تبي يما وينك؟ ما ادري انت شنو تحس فيه مع امك؟ يما وينك؟ يما وينك؟ ايه. انا ما معي فرد، والله لا معي فرد. يما وينك؟ إيه. المجرم بيخاف من يما وينك؟ إيه. المجرم ما خاف لا من المؤبد ولا من الاعدام، بيخاف من دعوة امك. يما وينك؟ اي دعوة الام، يقول يا معود دير بالك لا تقرب صوبه، هذا متعلق بوالدته فقير. فهمتك. دعوة الام، دعوة الام، أدري. وخر عنك. انت حاط، انا فاهمك قبل لا تقول حاط تعاطفوني. أمك عشان دعوة الام. إيه. ما علينا، نفترض انا غبي. إيه. بمشيها معك. إيه. اذا حطيت هني يما وينك؟ إيه. بالعيد الثاني شنو بتحط؟ بالبيت آمر. يما وينك؟ يما وينك هني؟ ايه، والناس وخر عنا، دير بالك، دعوة الام، وحوبة الام، وخر. وامك قاعد تسمعك، تدري امك ان انت قاعد تكتب؟ لا، المساجين خايفين. هاي وصلوا لها، يما وينك؟ يخافون من الحوب. يما بالبيت. إيه. ما شاء الله تبارك الرحمن. وبعد شنو وين تبي تكتب؟ في شيء تكتب بعد؟ هذه فاضية. ما شاء الله. إيه. شنو بتكتب؟ أنا يما وينك بالبيت، شنو هني؟ تبين شيء من الجمعية؟ لا لا حبيبي. دعوة، دعوة. ايه. صح. بس. وانت طبعا مسوي مساجين ما حد يقرب صوبي. يما وينك؟ دير بالك. دعوة الأم. إيه. إيه، دعوة الأم قوية، دعوة أمك، إيه، ها؟ هذه رسالة كاتب لهم أنا. يما وينك دعوة الأم؟ إيه. دير بالك لا تقرب صوبه، والدته، دعوة الأم. أوه. يخافون كل المساجين. هالأداء بيسوونه كذي. إيه، المساجين دعوة الأم يعني بيخافون. دعوة أمك تخرع، ها؟ إيه. زين، دعوة أمك يعني قوية شي، ليش ما طلعتك من السجن؟ دعوة أمي تطلعني من 5 سنوات. ها؟ دعوة أمي تطلعني الشارع زحمة، أمشي ممكن. طالب من المطعم يوصل شوي أسرع، تليفوني معلق يشتغل، أما تطلعني من 5 سنوات شنو هذه؟ مو أم. تعال، أنت يعني واحد يقطع على أمه، شلون تتعامل معه؟ تعال، تعال. إيه. يما وينك هذا؟ تاتو بتسوي ما علينا، إيه. ما علينا. أنت يعني هذا الحين هذا أكثر شيء فكرت فيه ممكن. إيه. زين، أنا ما أقدر، أنا خلصت. خلاص، أنا شايف الجريمة إيه. والجسم والتاتو. اذلف، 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 يلا. اذلف. تعال، تعال، تعال. خير. تعال، تعال، يا الله، والله ما بشيل ذنبك. تعال، تعال. تعرف تمثل؟ إيه. اسمع، الحين اللي هذا يقول لك كل واحد عنده شيء يحبه، مثلا سبايدر مان، باتمان، شيء إيه. طموح يسويه، قلده. انت شنو طموحك منذ الصغر يعني؟ انا طموحي وان شاء الله السنه اسوي، ابي اسوي شخصيه هذا الشايب كنتاكي. سطل. ليش؟ سطل وكذي. ليش يعني؟ ارفس فرع كنتاكي، اي فرع بالعالم. مصطفى اديني سطل spicy. مجانا. هذا 21 قطعة. أنا مو مصدوم من طموحك. أنا مصدوم أنت كيف منو سويت كنتاكي مصري؟ مصطفى اديني سطل spicy. لأن أغلب فروع كنتاكي كلهم شباب مصريين صراحة. ما له شغل. أنت إذا كنتاكي سويته مصري، ماكدونالدز شنو جنسيته؟ فلبيني. اذلف. يلا زين، يلا حكي صج يعور. حكي صج يعور؟ هالبلاوي اللي تحذف علي أنا.